لحظة فقط. أي واحد يطلع يعني عندي هنا باش يهدر وهو مثلا يكون متعاطف مع الماك ولا معارض ولا لا ديني ولا ملحد، ما لازمش يكون عندك أي أثر للمعلومات الشخصية تاعك في الصفحة تاعك. عندك VPN، عندك تغطية لكل المعلومات الشخصية من فضلكم، sinon ما تطلعش كاع. Bien sûr، وبال VPN، انا دوكا راني داير VPN شاريه بالدراهم، تسمى دوكا راني ماكتيفي ال VPN وراني connecté به. مرحبا بك فريد، مشرك ça va؟ ودوكا كيما كمل برك الكلمة تاع الاخ، دوكا عباك باللي يقدروا كاع يساوموا دوكا على الجزائر، les comités européens دوكا كاع يفورسوا الجزائر باش ما يستعرفوش بالماك. كيما نقولوا حنايا دوكا كاع كل pays واش demander من الجزائر، كيما نقولوا يفورسوها باش ما تستعرفش بالماك. فهمتكش. حبيت انا كيما نقولوا دوكا فرنسا تساوم الجزائر باش ما تستعرفش بالماك، كيما نقولوا حنايا demander البترول ولا demander الغاز باطل pendant 20 سنة اللي جاية. دوكا كاع يولوا يساوموا في الجزائر، كاع les pays كامل يولوا يساوموا الجزائر باش ما غلط خويا، هي المساومة غادي تكون من الطرف الاخر. Bien sûr. الجزائر غادي تكون هي اللي ماهيش حابة الدول الاوروبية تستعرف بالماك، ماشي العكس. والجزائر راهي مصنفه الماك كمنظمه ارهابية déjà خلاص. بصح كان دوكا les intérêts تاع les pays. انت واش رايك صدق، هل انت مع هذه الفكرة تاع الاستقلال ولا انت ضدها؟ لا لا، انا مع الفكرة تاع الاستقلال وعندهم الحق، عندهم الحق. انا راني مع الماك 100%، راني في الجزائر نهضر. عندهم الحق الا يقدروا كيما يقولوا يخدموا la Kabylie، يسقموها bien وتولي développée وتولي كيما نقولوا حنايا bien كيما موناكو. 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 كيما موناكو، تولي كيما موناكو، الحالة bien وتولي bien، علاش لا؟ طلع لكم المستوى الى اماره موناكو. اماره موناكو، بالك تولي la Kabylie تولي bien très beau ويعجبك العباد تاع la Kabylie، الله يبارك، ناس ملاح ومتقفين علاه لا لا خويا، c'est un plaisir. وبالك ان شاء الله الولايات واحد اخرين يحبوا يدوا l'indépendance ديالهم، راني معاهم. بالك حبوا يديفلوبوا. انت من اي ولاية صديقي؟ انت من اي ولاية؟ انا من الجزائر، من الساس. من العاصمة؟ من العاصمه. وانا راني معاك، وانا ماشي يعني مع فرحة مهني. حبه لك انا لو كان زعما انا نولي كما يقولوا نعقد صفقة مع الشيطان باش تولي بلادي مليحه، ماذا بيا بلادي تولي مليحه، ماذا بيا الشعب يكون لاباس به، ماذا بيا تولي قاعدنا سكنه، ماذا بيا تولي قاعدنا خدمه، الله الله، نولوا نخلصوا bien، نولوا، علاش لا لا؟ ماذا بينا نديفلوب، الناس راهي تديفلوباو. هذه الحكومة مازالها حاصله في البطاطا ومازالها في سباغيتي ويهضر لي هنايا على الطرشي ويهضر لي على السميد 2025. مازال كاش لقيتي كاش رئيس تاع بلاد في le monde يهضر لك؟ شوفي روسيا برك، راهي الحصار عليها الدنيا كاع. كاش نهار سمعتي فلاديمير بوتين هذا خرج هضر البطاطا، روسيا ما عندناش البطاطا، ما عندناش الاخر، ما عندناش السكر؟ بصح تبون دارها تبون. فينزويلا اللي حياتها complet وهي امريكان يا اخي، جيميترات قدامهم حصرتها، بولون ما يدخلش. Jamais كاش نهار سمعتي نيكولا مادورو خرج قال لك يا الشعب حنا ما عندناش البطاطا وما عندناش الطرشي وما عندناش؟ Non، هذيك شغل جياحه. وانا دوكا حبيت نفهم، ان شاء الله برك ديري reels برك عليه هذه. دوكا تبون واش يقدر يمد للشعب هدايا باش هذا الشعب تاع الجزائر ما يوليش كاع ماك؟ وشنو هي اللي مدلنا دوكا l'état تاع الجزائر، واش تقدر تمدلنا باش ما نولوش حنايا ماك؟ رانا كاع نستنوا فيه يدير لنا خطاب رسمي هكا باش يقول لنا la réaction، هو ردة فعل الحكومة الجزائرية على هذا الاستقلال. ايا وقول لنا الصح، اش غادي يدير؟ واش يقدر يمد لنا حنا الشعب؟ كيما نقولوا الضربة تاع فرنسا نهار خرجت، واش مدت لنا هذيك الورقة تاع الاستفتاء؟ Est-ce que راكم حابين فرنسا تخرج، oui ولا non؟ هذيك الضربة الله غالب الشعب الجزائري كاع كان امي، ما يعرفش، الله غالب ما كانوش يقراو، فوطاو، قال لك يا ودي فرنسا تخرج. هاو بالك ربي سبحانه شاف فينا، عطانا فرصة deuxième، هاو جات l'indépendance، هاو جا فرحان، قال لك est-ce que oui تقبل. وشنو هو؟ عطيني خويا الضمانات. هذا التبون ولا الشنقريحه ولا العصابة هدايا عطونا دركا عفسه باش حنايا كيما يقولوا الشعب الجزائري ما يوليش ماك، parce que خلاص لحقت certain moment تاع c'est bon. ماريا الفريجيدان اقسم بالله غير فارغة، اقسم هاوليك شوفي كاع الجيش شحال كاين 1500 بنادم، لو كان تسقسيهم كاع لهنا اقسم بالله غير الفريجيدان الاخراني اللي فيه ما فيه والو. اللحم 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 يا عباد ربي اللي يدير 2 اورو في فرنسا، اللحم كيلو 2 اورو فرنسا، حنا والله يدير عندنا لهنايا 245 الف. اللحم من العام للعام في العيد الكبير يعجبك الناس، في العيد الكبير الناس ذبحوا، حنا والله ما كلينا اللحم بالعامين ما راناش ناكلو، كنا ناكلوه من العيد للعيد الكبير. دوكا يا ودي العيد وما راناش ناكلوه. الحالة راهي صعيبة دروك في الجزائر، يعني القدرة الشرائية تاع الناس، الدراهم ولو ما يقدوش. ماريا انتيا كيما نقولوا راكي في ماريكان، كيما نقولوا ماريكان تما ما راكيش شغل حاسه، ماشي نقولوا ما راكيش انت على بالك واش هو صاري هنايا، بصح اللي عايش هنايا اقسم بالله غير كارثة تاع الصح، كارثة كارثة كارثة. نقول لك ما تقدريش t'imaginer 100,000 100 paquet دخان 40,000 paquet دخان، هاوليك 40,000. انا نخلص 100,000 للنهار، شريت paquet دخان 40,000 قعدت لي 60,000 وما على باليش واش ندير بها. تشريها بطاطا 20,000 ولا 30,000 راحت، كيلو طوماطيش 20,000 خلاص شغل c'est bon. بالك هذا ان شاء الله يا ربي فرحة مهنيك ما يمدلنا كاش. قال لك في جا ال passeport تاع la Kabylie indépendance يدخلك 180 وقيلا 82 pays sans visa. يا خويا انا الا ما لقيتش هنايا عندي ال passeport. مازال راك تحلم. bien sûr عندهم passeport حاليا، بصح هذيك كي يعترفوا بك دول ويديروا علاقات عاد باش تقدر décider. دوك انت راك تشرح في الوضع المأساوي على حسابك انت. الوضع المأساوي في الجزائر يخلي اي جزائري عنده شوية تاع عقل يتعاطف ويبغي باش يكون في بلاد واحدة اخرى. انا بلاد ماريا اللي تعطي لي سكنه وتعطي لي خدمة ونشوف روحي à l'aise فيها ونشوف روحي bien فيها، هذيك هي بلادي، هذيك هي بلادي. انا ما خيرتش نزيد في الجزائر. انا البلاد بلاد اللي ترفدني وتصون كيما نقولوا الكرامة ديالي وتعطيني الخبزة ديالي ونشوف فيها روحي à l'aise، هذيك هي بلادي. والله وتكون اسرائيل والله ما عندي problème، بصح باش نعيش هذه المعيشة تاع الكلب هذه اللي رانا عايشينها لهنا كاع في الجزائر، ما انا ما نقبلش هكذا. انا pour moi انا ما نقبلش يا خويا، مانيش حاب نعيش هذه المعيشة تاع الكلاب. درجة الخوف اللي الناس راهم فيها دروك، parce que ما راهمش يهضروا تاني، يهضروا في les réseaux sociaux. صح، ماشي كاين اللي يحبوا يهضروا mais راهم خايفين ماريا، خايفين، ماشي خايفين مع عمرهم. كاين اللي خايف على ولادو، كاين اللي خايف بالك خايف على دارو، بالك كل واحد. وهذا النظام هذا عبك باللي شغل يخليك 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 الا قبضك السلام عليكم ما تزيدش تبان، ما كاش كيفاش يحطوك في حفره تحت الارض خلاص، تسمى والديك وما يلقاوكش. علاش الناس راهي خايفة؟ بصح لو كان يعطي لهم شوية كيما نقولوا liberté d'expression شوية برك، اقسم بالله غتشوفي عفايس غير راني نقول لك في les films وما كاش، في les films وما يصراوش. واش صار هنايا؟ الناس خلاص، الناس c'est bon. انا نقول لك كاع هبلوش بيه. قلت لك والله غير الفريجيد انا فارغة ما كاش، هاهم ليك سقسيهم كاع لهنايا. هادي l'état خلاص غلقت علينا خلاص، شتي خلاص خلاص. هذا التبون c'est bon هلكها، هلكها لواحد الدرجة اللي انا دوكا انا راني نهضر من الجزائر، مانيش في اوروبا ولا راني في ال centre في ال 16 وراني نهضر بال VPN وراني نهضر. الناس راهي خايفة دوكا ما كاش كيفاش. كاين اللي يخلي ولادو، كاين اللي يخلي ماليه، كاين اللي خاف وما يقدرش يهضر. mais لو كان يطلقوا زعما الاخر اقسم بالله غير راني نقول لك اكثر من غزة. واش صاري فينا احنا اكثر من غزة؟ او غزة غير كيما شفناهم كاع دوكا خرجوا ب les مرسيدس وخرجوا يشرو في les iPhone 17 Pro Max، حنا انا في هنا ما كاش. هذوك راهم يخلصوا 2000 دولار في الشهر، انت تخلصها هذه ما تخلصهاش في الجزائر. اقسم بالله انا نقول لك انا كان معايا واحد فلسطيني كان معايا في الترك في الحبس، يحكي لي على فلسطين. عبك كانوا يحفروا هذوك، كان يحكي لي يحفروا هذوك les tunnels ما بينهم وبين مصر، بين غزة وبين مصر، يحفروا هذوك les tunnels اللي كانوا مخبيين فيهم. عبك شحال يعطوا لهم الواحد؟ يعطوا لهم مليون دولار للواحد اللي يحفروا. مليون؟ لا لا خويا، لا ماشي مليون. نهضر معاك، اقسم بالله غير مليون دولار، فلسطيني قالها لي. كيفاش يعني؟ يعطوا بالك للشركة اللي تحفر ولا بصح مليون للشخص الواحد؟ c'est pas possible. ماشي للشخص الواحد، اللي يحفروا، شتي اللي يحفروا، نقولوا groupe في 17 واحد هكذا ولا 16 واحد، يخلصوهم، يعطوا لهم مليون يعني دولار. باش يخلصوا كيف يقولوا، يجيبوا الحفارات، يجيبوا صح، هذوك صوالح مليون دولار. هو قالها لي، قال لي انايا كي كنت في غزة قبل ما يروح الاخر، قال لي كنت عايش لاباس بيا. قال لي هذيك بديت نحكي له انا تما واش صاري في الجزائر وكيفاش حنا عندنا طوموبيل، واحد يخدم 10 سنين باش يجيب طوموبيل قال لي دي الطوموبيل، قال لي هي الحاجة الاخرانية كاع اللي نخمو حنا فيها فلسطين، فلسطينيين هادو طوموبيل. انا على بالي بلي واش كانوا يديروا، كانوا عندهم هذوك الانفاق ما بين غزة ومصر، يخونوا اللواطه من مصر ويدخلوهم في الانفاق يوصلوا لغزه. صح، اقسم بالله، ايه وداني نقول. لا لا، بين قوسين برك صديقي. شوف انا merci merci بزاف بزاف على الصدق والامانة تاعك، يعطيك الصحه. واش نقول لك، courage courage، بالك من القدام تخرج من الجزائر، بالك يعني الوضع تاعك. ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. رد بالك على روحك. ان شاء الله نخرج نخرج. تهلا في روحك برك. يعطيك الصحة ماريا، merci beaucoup. ميرسي ليك، شكرا ليك. كاش كاع اللي يطلع من الجزائر يقول لي بلي الجزائر راهي مليحة، رانا كيما موناكو. السلام عليكم. سيف. السلام عليكم، كي راكم؟ ça va؟ زول. على بالك هذه اول مرة نشوف un compte اللي لقينا فيه جماعة الماك، شغل فهمنا à peu près. انا راني presque une semaine ملي بديتي تحكي على هذا ال sujet، chaque jour نسمع شويه. اول مرة normalement، اول مرة نلقى بلاصة وين كاين شغل فهمنا الماك، جماعة المقربين اللي عندهم علاقة مع القياده، على واش حابين يديروا دوله. مانيش عارف est-ce que تتفقي معايا ولا لا. presque راني سمعت pendant une semaine des dizaines من القبائل اللي حابين. واش رايك يعني؟ لا بغيت est-ce que يحسن عاونهم؟ معليش، دوك نقول لك حاجة وبالك تتفقي معايا. وانا طلعت على جال ندير واحد المقارنة صغيره، بالك تعجبكم، نزيدو نفهموا شوية ال sujet. 90% من اللي سمعتهم حكاو لك كان طلعوا معاك trois générations، طلعوا معاك واحدين عندهم 60 50 سنة plus، طلعوا معاك des jeunes 30 حتى ل 50، وطلعوا معاك des jeunes صغار 20 22 à peu près. كاع يحكوا على قضية الحقره. الكبار يحكوا لك على 62 63 شا مورا الاستقلال وتحقروا في ذيك ال période، ومن بعد الحق الرابع الامازيغي في الثمانينات، والحكاية التالية تاع 2001. يا اخي تتفقي معايا؟ ديما يحكوا هذا الحكاية ديما. ça veut dire تفهم الدولة هذه حابه، اللي حابين يديروها على اساس الهوية الامازيغيه. ديما يقول لك انا محقورين وقضية الامازيغيه، وال problème الزاوج هو اللغه، باللي ما كانش عندهم ال droit باش يكسبريمو la langue تاعهم. انا واش بغيت نقول لك، انا حاليا راني في كندا، في كيباك. شغل chaque jour نسمع هذا ال sujet نبغي نقارن، même في كيباك maintenant راهم حابين يديروا، حابين الانفصال. déjà وين راني نحكي معاك دروك، عندي راني تقريبا قريب لواحد ال parc، عندي واحد une heure كنت في واحد ال parc، نلقى جماعة les Québécois، des jeunes جايبين الاعلام ودايرين petite manifestation لهنايا يحوسوا الانفصال. ماشي est-ce que على بالك بهذا ال sujet ولا كيباك حابين الانفصال؟ راه على بالك حكايه. bon، غادي نختصر، ماشي باغي ندير شغل كاينه واحد المقارنه. ماذا بيا الناس اللي مهتمة بهذا ال sujet يقارنوا ما بين كيباك وقضية الماك. كيباك حابة تنفصل على جال تقريبا مشابهة للماك، الهوية تاع les Québécois اللي هي هوية ما تقدرش بها فرنسيه، هوية كيبيكيه. عندهم هويه، عندهم عادات، عندهم حاجة spéciale مختلفة على المقاطعات الاخرى. والقضية الاولى هي اللغه، les Québécois حابين اللغة الفرنسيه، déjà يحاربوا في اللغة الانجليزية ظاهريا. كيباك دارت زوج محاولات تاع استفتاء. كيباك اولا هي مستقله، رئيس عندها وزير اول، عندها تقريبا كيما راكي في الامريكان في حكم فيدرالي، عندها وزير اول وعندها وزراء تاعهم. راك في الزنقه parce que كاين الصوت تاع السياره؟ راني برا برك، بصح راني بلاصة شوية calme، راني dans un parking، كاين dérangement شويه. Bon غادي نختصر، راني في l'auto. بلع بلع. راني مبلع، راني دي بالسيف مبلع، راهي moins 17 je pense. قلت لك هما déjà مستقله، عندهم حكم الذاتي، عندهم وزير، عندهم كلش، و malgré هذا الشيء حوسوا يروحوا للاستقلال. غادي كي نقول لك تشوفي المقارنة متشابهين بزاف من قضية الماك مع كيباك. صافي علاش راني نقول لك هاك؟ صافي كي تشوفي القضية تاع كيباك تشوفي المستقبل تاع الماك هذا وين رايح. داروا زوج محاولات تاع انفصال بصح بالاستفتاء، استفتاء وداخل كندا، عندهم ال droit بانهم يجمعوا التوقيعات وقت فات في الستينات والسبعينات، انهم قدروا يجمعوا عدد معين من التوقيعات باش يروحوا الاستفتاء. داروا الاستفتاء الاول في 1980، خرج ال vote 40% مع الانفصال، تاسيس دولة كيباك منفصله، و60% ضد. ça veut dire خسر الاستفتاء. عاودوا بعد سنوات داروا الاستفتاء الثاني 1995. الاستفتاء تاع 1995 واش صرا؟ اللي ضد الانفصال كانوا 50.6، 50.6، واللي كانوا مع الانفصال كانوا 40.4. تشوفي la différence. انا واش بغيت نقول لك، هذه النقطة اللي بغيت نطرحها، و remarquيت même انت شحال من خطره تطرحي هذا السؤال. Bon خليني نكمل لك هذه. Bon خسروا في الاستفتاء في 95 خسر، بصح قبل الاستفتاء باشهر قليله واش صرا في كيباك وعانوا منها jusqu'à maintenant؟ كبرى الشركات المالية والمصانع هربوا من كيباك، ما قعدوش لهنايا. كانت مركز مالي surtout مونتريال. مونتريال في ذاك في 95 يحكوا الخبراء لهنايا كانت هي number 1 في الجانب الاقتصادي. قبل ما يصرى الاستفتاء نقولوا ب5 شهور ولا 6 ولا عام ولا c'est bon، نهار داروا la date، الشركات الكبرى BMO تاع les banques الماليه، المصانع خرجوا. اليد العاملة خسروا 20% من اليد العاملة في مونريال خسرت، خسروها، فهمتيني؟ الاف المناصب. شوف المقارنة تاع الفكره، فكرة الاستقلال، oui نقدروا نقارنوا، هذوك طالبوا بالاستقلال، الماكي طالب بالاستقلال، بصح النموذجين مختلفين تماما. انا راح رايح لك لواحد النقطه، هي الجانب الاقتصادي. كندا ما هيش الجزائر، لا من قريب ولا من بعيد. معليش، انا وين راح نوصل لك؟ Oui. راح نحكي لك نقطة الاقتصاد، parce que شوفي اللي طلعوا معاك كاع عند نفس الفكرة، قال كنا محقورين كنا، OK c'est bon. est-ce que انت كماك راك باغي دير دولة، est-ce que سمعتي واحد فيهم حكى عن الجانب الاقتصادي؟ انا شفتك remarquيتك trois fois تسقسي السؤال. مرة واحدة واش قالت لك؟ Normalement اللي رفدت الاعلام في الحفلة تاع اسماء سقسيتيها انت، نشفى parce que بغيت نطلع معاك بين نعطي لها la question، عاد سبقتيني فيها، سقسيتيها قلتي لها الموارد، قلت لك غادي نقولوا الامم المتحدة يعطونا دراهم يعاونوا الدول. لا لا، الامل هذاك ماشي هو الاقتصاد، يعني كاين فرق بين التمويل تاع الحركة حاجة والاقتصاد تاع دولة حاجة واحدة اخرى، كاع ماشي كيف كيف. نفترضوا، انا السؤال تاعي علاش قلت لك انا رحت المقارنة اقتصاديه، غدوه انا اللي طلعوا معاك ما كانش واحد، même pas ما كانش واحد مثلا خرج قال لك voilà تيزي وزو شحال الميزانية تاعها، ما غير تيزي وزو، ما نقولش منطقة قابل، est-ce que كاين الناس هضروا؟ يعني تبالي بلي راك ركبت في فيراري ورحت وخليتنا، حنا رانا عاد نحوسوا على الطوموبيل بروحها وانت راك تهضر على اقتصاد وكاع. Justement دوك انت باغي دير دولة راك باغي نموذجين ماشي كيف كيف. معليش، خلو كيباك في جهه، معليش. انا انت راك باغي تنفصل، راك c'est bon، راك تقول باللي غادي ندير دوله، السكان تاوعك اللي راح يلبسوا معاك اش كيفاش غادي تقنعهم؟ معليش راك تقول لهم الهوية واللغه، هي هم بعد انا غدوه كيفاش نعيش؟ انا الفكرة اللي حبيت نقولها لك، بغيت نطرح لك نموذج واقعي باختصار. غدوه ان شاء الله الماك مثلا قرر انه يدير دوله، خليني انا ماني راح ندير لا معاهم لا مع النظام، نحوس نخمم بمنطقيه. شغل انا كون نجي واحد نسكن في ذاك المنطقه، اباك اول واحد دين راح يعارضوا الماك هما اصحاب المال. تسيبيه واحد من تيزي وزو مثلا ولا من بجاية. مع الهوية وكلش. يا خويا، راك تقارن منطقة القبائل بكيباك من الناحية الاقتصاديه. ننساو. وراك تسبق في الاحداث. يعني بالنسبة لي، شوف، انا نشوفها بطريقة منطقيه. كاين خطوات اللي ينداروا، انت هذوك الخطوات كاع نسيتهم ورحت la fin، خط النهايه. ماهيش la fin، انا وراني رايح. مشيناش حتى خطوه. معليش، انا كيفاش باغي تقنع انت ابناء منطقة القبائل بالانفصال؟ هما الاولى، هما لازم تقنعهم. انا راني نحكي لك، غدوه اول واحد راح يعارض فكرة الانفصال نهار يجي في الصح، كيما نقولوا في شد المكاحل، هما اصحاب المال. انت غدوه تجي تقول له مثلا، انا نعطيك غير مثال صغير، مصنع كيما واحد كيما مصنع، صاحب مصنع صومام داير ال usine تاعو في منطقة القبائل و chaîne de distribution في 48 ولايه. غدوه انت تقول له روح، رانا رايحين نديروا الانفصال، اول حاجة هذاك واحد من الناس يقول لك انا ما نجيش معاك، وراني معاك في اللغة ونرفد معاك العلام، بصح نهار اللي تقرر يرفد ال usine تاعو ويخرج من ثم، parce que ما عندكش ضمانات. باش دير انفصال لازم لك ضمانات اقتصاديه. est-ce que هما اللي طلعوا معاك كاع، est-ce que واحد حكى لك في نقطة انفصال؟ بغي تبني دولة على اساس الهوية واللغه، مستحيل. طيب السؤال، طيب فهمت، انت مصر على انك تطرح هذا السؤال. هذا هو، انت راكي في دولة خلي الناس تاع الماك هما اللي، خلي الناس تاع الماك المختصين اللي عندهم رؤية اقتصادية من القدام وين، هما اللي يجاوبوك. انا قلت لك منطقيا وين رانا، ما يبدو انك انت مصر على السؤال تاعك، خلاص هما يجاوبوك. باش نختم لك برك، انا مصر. علاش مصر؟ parce que راني نشوف في نموذج قدامي، نفس الفكره، لغة لغه. هنا دايرين حابين يبنوا دولة على اللغه، حنا على اللغة والهويه. OK، من حقهم هذوك يدافعوا، انا مش نقول لك ضد. اي واحد يشوف التاريخ تاعهم تاع حقرات، حقروا صراحه. حنا كاع الشعب الجزائري من الطرف محقورين، بصح هما كانت بصفة خاصه، surtout كي نرجعوا مؤخرا ال5 سنين التالية تاع الحرائق وهذيك ما كاش اللي يقبلها. mais ديما ديما نرجعوا لفكرة l'économie. انا حكيت لك هنايا، à chaque fois في كيباك deux fois داروا les expériences، فشلوا بسبب اقتصادي. نهار اللي يبغوا يديروا الاستفتاء، الشركات الكبرى تهرب، c'est bon، يفشل. هذه هي فكرتي، ان شاء الله تطرحيها الجماعة اللي غادي يطلعوا. سمعوك، اعتقد انه سمعوك وهما ينجموا يردوا. شكرا لك سيف. OK، merci، bonne journée. صحيح. اغورو دانيال، مرحبا بكم.